السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها الأصدقاء الكرماء. اليوم سنلعب لعبة ونتعلم خلال اللعب الكلمات الجديدة والجمل الجديدة إن شاء الله. تو آج ہم ویڈیو گیم کھیلیں گے انشاءاللہ اور کچھ نئے سینٹنسز اور کچھ نئے ورڈز سیکھیں گے. ہم لنفترض اولا let's assume لنفترض ان هذا الرجل اسمه حامد فنروي حكاية حامد. ہم حامد کی سٹوری بیان کریں گے. فنستخدم الماضی الافعال الماضیہ. ہم پاسٹ ورب یوز کریں گے. ہم ماضی افعال ہی یوز کریں گے زیادہ تر. اولا هذا الرجل اسمه حامد هو يمشي وأظن أن هذه الدراجة لحامد. حامد ركب على دراجته أو ركب دراجته وبدأ يقود الدراجة. بدأ يقود یعنی وہ چلانے لگا، ڈرائیو یا رائڈ کرنے لگا. بدأ یأکل وہ کھانے لگا. بدأ یشرب وہ پینے لگا. بدأ یذهب جانے لگا. اس طرح سے سینٹنسز بنائے جا سکتے ہیں. بدأ حامد يقود الدراجة. ما حدث؟ لماذا ينظر إليه هؤلاء الرجال؟ لماذا ينظر إليه هؤلاء الرجال؟ هؤلاء أعداء حامد. الله أكبر. لماذا يلطم هؤلاء الرجال حامدا؟ لطم يلطم يعني پنچ کرنا، مکہ مارنا. لطم. اوہ ماشاء اللہ. حامد وجد سيارة وقتل الرجل بسيارته. لا، لم يقتل حتى الآن. ابھی تک انہیں مارا نہیں ہے کسی کو. لم يقتل ولكنه يريد أن يقتل أعداءه. هذا الرجل ليس بصالح، نیک نہیں ہے. ولكنه ماذا سيفعل؟ الأعداء يريدون أن يقتلوه فهو مضطر. تو وہ مجبور ہے. فهو مضطر إلى أن يقتل أعداءه. هذه السيارة جميلة جدا وأظن أنها سريعة fast. يقود حامد سيارته بكل سرعة. fast چلا رہا ہے وہ حامد. من هذا الرجل السمين؟ یہ فیٹ مین، موٹے آدمی کون ہے؟ هؤلاء هم الأعداء الذين يريدون أن يقتلوا حامدا. ماذا سيفعل حامد الآن؟ هم يشيرون إلى حامد. ماذا حدث لهم؟ لماذا أصبحوا أعداء لحامد؟ وہ کیوں حامد کے دشمن بن گئے ہیں؟ هم يشيرون إليه. لنرى ماذا سيفعل حامد. إنه نزل
نزل من السيارة. الأعداء يريدون أن يضربوا حامدا. ماذا سيفعل؟ حامد بدأ يضرب، والأعداء بدأوا يطلقون النار. أطلق النار، فائر کرنا یعنی گن چلانا. قتل حامد رجلا. الرجل متلطخ بالدم. متلطخ یعنی خون کے اندر وہ لت پت ہے. انه متلطخ بالدم. متلطخ. حامد قتل رجلا انه اصبح قاتلا. وہ قاتل ہو گئے ہیں. هذه دراجة نارية جميلة. وهذا الرجل قد ذهب بدراجته النارية. الأعداء الذين أطلقوا النار وقتل حامد منهم رجلا هم هناك. هم يتكلمون وينعمون. وماذا سيفعلون حينما ينظرون إلى حامد، حينما يرون حامدا؟ لنرى ماذا سيفعلون، ماذا سيحدث. في يده بندقية. إنه بدأ يطلق النار على حامد، وحامد أخرج رجلا من سيارته وبدأ يقود السيارة بسرعة. إنه لا يريد أن يقتل رجلا آخر في اشتباك يعني جھڑپ. اشتباك. اندلع اشتباك بين حامد وأعدائه. حامد اور اس کے دشمنوں کے بیچ جھڑپ کی آگ بھڑک گئی یا جھڑپ ہو گئی. اندلع اشتباک. اندلع یعنی آگ بھڑکنا، ہو جانا، کوئی حادثہ ہو جانا. اندلع. اشتباك يعني ماذا يفعل هذا الرجل صاحب السيارة الزرقاء؟ زرقاء يعني بلو. السيارة الزرقاء. الشرطة أيضا وراء حامد. الشرطة وراء حامد. الشرطة تريد أن تقبض على حامد. ولكن حامد فر بسيارته. ماذا سيحدث الآن؟ الشرطة تريد أن تقبض عليه. إنه يريد أن يقتل حامدا. وحامد ماذا سيفعل؟ ماذا سيفعل حامد يضرب. الله أكبر. حامد قد قتل. إنا لله وإنا إليه راجعون. قد مات حامد. اور امید ہے کہ آپ لوگوں نے بھی حامد کی سٹوری سے کچھ نئے سینٹنسز اور کچھ نئے ورڈ سیکھے ہوں گے. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اور یوٹیوب کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. انسٹاگرام اور فیس بک پر بھی ہمیں فالو کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.